الدوكسايدر هو حوار جريء بين القلب والعقل والخبرة والتجربة. برامج الدوكسايدر هي أفكار غير ربحية تعليمية، الهدف منها هو التوعية ونشر الحقائق والخبرات. لذلك وجب التنويه أن ليست جميع المنصات ترحب بالأفكار الخلاقة التي قد تقدم عبر برامج الدوكسايدر، وبناء عليه يرجى نشر ومشاركة ودعم الدوكسايدر حتى تصل الأفكار إلى أكبر عدد من المستفيدين. تحياتي، يلا نبدأ. ازيكم جميعا وعاملين ايه؟ النهاردة هنتكلم عن موضوع خارج مصر شوية، بس هو ليه علاقة بينا شوية لأنه هو تبع أشقائنا في المغرب. أغنية نزلت مؤخرا، أنا مش عايز أذكر اسمها ولا عايز أذكر تفاصيلها، بس في حاجات ليها علاقة بالأغنية استوقفتني شوية. الأغنية نفسها ملهاش علاقة بالمصطلح اللي احنا قلناه. الأغنية ذكر فيها كلام اللي استغربته إن معظم المغاربة مش عارفين معانيه، واللي أثار الجدل إن بعض الناس وقفوا يعلقوا على الأغنية، مش يعلقوا مثلا على كليب مثلا في حاجة خارجة، أو يعلقوا مثلا على موضوع، أو يعلقوا مثلا على تفاصيل حصلت، علقوا على مصطلحات في الأغنية الناس سمعتها، وبيقولوا إن بعض الناس مش فاهمين معنى الكلمات دي إيه. الموضوع ده غريب جدا، يعني خصوصا ان احنا عندنا في مصر الموضوع مختلف. يعني لما يبقى في مصطلحات زي دي بتلاقي اغلبية الناس عارفينها، وخصوصا مثلا فئة الشباب اللي هم الصغيرين بيبقوا عارفين حاجات، وبيخترعوا مصطلحات اصلا ممكن الكبار ما يكونوش فاهمينها. نرجع هنا لاخواتنا في المغرب. لما اتقال المصطلح ده واكتشفت ان في ناس هجومهم على الفيديو كان بسبب ان هم بيقولوا ان ده مصطلح تم ذكره في الأغنية، وبالتالي هو هيفتح عيون الناس على الكلمة دي. فأنا حاولت أبحث شوية، يعني هل الكلمة دي كانت مثلا مستخبية، ولا الكلمة معروفة عند دايرة ناس معينة أو عند فئة معينة من الناس. الصراحة اللي أنا وصلت له، طبعا في ناس كتيرة ممكن تعلق عليا في التعليقات، بس اللي اكتشفته ان المصطلح موجود بس مش موجود بكثرة. يعني على سبيل المثال احنا عندنا مصطلحات في مصر، المصطلحات دي تنتمي للغة العربية الفصحى اكتر، فلو انت مثلا دورت على نفس المصطلح بالعربي هتلاقيه في مصر، وهتلاقيه في الدول العربية، وهتلاقيه في حتت كتيرة جدا. لكن لو دورت على المصطلح المغربي هتلاقيه نادر شوية، وهتبقى أغلبها حاجة خاصة، يعني مش حاجة عامة الناس ممكن تلاقي الموضوع ده مثلا بوفرة. فهل مثلا كان على سبيل المثال كان ضيق الناس من الأغنية بسبب مثلا إن المغني كان موجود معاه عيلته في الكليب مثلا، وإن ده بيدل على إن دي قريبة من قصة حياته الحقيقية، فدي تجربته الشخصية، فهم مثلا متضايقين إن هو بيفضح قصة خاصة بيه مثلا، وبيشجع مثلا الشباب إن هم يكونوا زيه، ولا عشان نهاية الأغنية مثلا والقصة إن هو برضه كانت نيته خير بس حصل حاجة منعته إن هو يكمل في الموضوع ده. أنا مش عايز أخش في التفاصيل نفسها، بس برضه الموضوع بالنسبة لي محير إلى حد ما. واللي مزود الحيرة إن زي ما بقول المصطلح ده اللي يعرفوه في المغرب ما بيخجلوش منه، ولدرجة إن هو يتعرض في أغنية، والأغنية ما بتتوقفش بسبب مثلا كلمة مثلا خارجة. على سبيل المثال يعني لو احنا مثلا جبنا الكلمة دي بالعربي أو بالمصري وقلناها، فممكن الأغنية تتمنع كليا، وممكن يبقى فيها جزاءات وعقوبات. لكن الكلمة لا هي ممنوعة ولا هي دارجة، فدي حالة وسط كده غريبة جدا. ممكن على أساس إن واحد خارج البلد أو خارج العامية المغربية أو الدرجة المغربية بمعنى أصح، ممكن بالنسبة له الموضوع ده يبقى محير شوية، لأن هو مش لاقي حاجة موازية لده في لغته أو في لغات تانية. يعني على سبيل المثال لما بيبقى فيه مصطلحات شديدة شوية في أغنية وصدرت مثلا بشكل غير رسمي، فممكن من النادر ان احنا نلاقي ناس بيعملوا عليها تيك توك وبيذيعوها بشكل صحيح كده مباشر قدام الناس. لكن هنا لقيت الناس مش مكسوفين من الكلمة، وفي نفس الوقت لقيت الناس كتير مش عارفين معنى الكلمة، والناس متضايقة ان الاغنية بتذكر الكلمة، فبالتالي هي بتفتح عيون بعض الشباب على الكلمة. فدي خليط كده، هو ده اللي سبب حيرتي في الكلام. هل مثلا اللي بيعمل تيك توك مثلا على الكلمة مش عارف معناها وبيقولها وخلاص، ولا هم بيبقوا عارفين معناها بس الكلمة مش شديدة وفي نفس الوقت هم مش عايزين يفتحوا عيون الناس عليها، ولا الكلمة مش دارجة؟ موضوع محير يعني. اتمنى اخواتنا المغاربة لو بيشوفوا الفيديو يعلقوا لي عليه.
وفي نفس الوقت يعني خلاصة الكلام بالنسبة لي، أنا مش معترض على أي حاجة بتيجي في الفن. يعني هو الفن الحلو فيه إن هو يبتدي يخرج شوية عن القوالب المعروفة وكده. لو واحد مثلا عنده فكرة تطرق لحاجة مثلا بيلفت نظر الناس لحاجة هم مش واخدين بالهم منها من ناحية إيجابية، لكن في نفس الوقت الفكرة إن في حاجات كتيرة في الآخر يعني ما وصلناش لمعنى، أو ما كانش فيه هدف معين، ولا كانت الأغنية مثلا دايرة على مصطلح معين أو على مكان معين، هي كانت دايرة في قصة عامة. والفكرة إن استخدام المصطلح في الأغنية لا هو ضاف ولا هو قلل. يعني لو كان اتقال أي مصطلح تاني أو اتقال أي معنى تاني أو اتقال أي قصة تانية ما تستدعيش إن احنا نستخدم المصطلح، ما كانش أثر أوي في سياق الأغنية. هي دي بقى النقطة المهمة اللي أنا عاوز أوصلها في الآخر. أتمنى المعلومة تكون وصلت، وفي نفس الوقت تعملوا لنا سبسكرايب، تابعونا على الفيسبوك والتيك توك والانستجرام عشان تبقوا أول ناس يتابعوا الحلقات الجاية. شكرا.